بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد، وبعد، فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى أن قول الله تعليما لعباده إياك نعبد ومعناها أي نخصك بالعبادة، وتخصيصك بالعبادة أمر لا يعود نفعه عليك، وإنما هو لصالحنا نحن. وقلنا إن تخصيص الله بالعبادة سيشكل مبدأ يناقض ما عليه الوجود من طغيان القوي على الضعيف، فأراد الحق سبحانه وتعالى أن يعدنا إعدادا لمواجهة ذلك، فقال إياك نعبد وإياك نستعين، أي نستعين بك في إخلاصنا العبودية لك، ولو قام دون ذلك طغيان يحول بيننا وبينها. فيعلمنا الله أن لا نهن أمام ذلك، وأن نعد لصولة الباطل ما استطعنا فقط. حين نعد لهم ما استطعنا تكون الاستعانة بالله، لأن الاستعانة إنما تدل على فاعل يفعل ما في طاقته، ثم يواجهه ما فوق طاقته، فإذا ما واجهه ما فوق طاقته فيجب أن لا يهن، لأنه مسنود إلى رصيد أعلى من طوائف الطغيان في البشر. ولذلك يعلمنا الحق أنه يجيب دعاء المضطر إذا دعاه، ومعنى المضطر الذي استنفذ كل أسبابه. ولذلك نأخذ من المقابل أن دعاء غير المضطر لا يكون محل القبول من الله، لأن الذي يرد على الله أسبابه المخلوقة له ثم يطلب المعونة من الذات يقول له لقد رددت يدي بأسبابي، فلماذا تطلب ذاتي؟ الذي يطلب ذاتي هو الذي أخذ من يدي الأسباب الذي أعطيتها له، ثم تهن أسبابه هو أمام قوة الطغيان، حينئذ يضرع إلى من يعبده. فحين يضرع إلى من يعبده بعد استنفاذ أسبابه يجيبه الله، لأن دعوته دعوة مضطر. ولذلك يجب أن نقف عند هذه الآية وقوفا يبين لبعض الناس لماذا لم يجب الله دعاءهم. يظنون أن الله قد تخلف وعده بقوله وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فيقول دعوت فلم يستجب لي. نقول له أنك دعوت عن غير اضطرار، دعوت الله في أمر أعطاك أسباب وجوده بحركتك في الحياة، ولكنك كسلت وتركت الأسباب. فكيف تترك يد الله ممدودة بالأسباب ثم تطلب من الذات أن تعينك؟ إنما يطلب من الذات أن تعينه الذي استنفذ كل أسبابه في الحياة. هذه المسألة تعطينا أن الحق سبحانه وتعالى له جنود لا يعلمها إلا هو. جنود التي لا يعلمها إلا هو
يمد بها من في الصراع، يمد بها المضطر اللي استنفذ أسبابه. انظروا إلى دقة الأداء القرآني في قول الله سبحانه وتعالى: أليس الله بكاف عبده؟ أليس الله بكاف عبده؟ يبقى إذن قوله إياك نعبد يدل على أن معركة ستحدث. ما دام سنخصك بالعبادة، أهل الطغيان والجبروت هيقفوا أمامي، يوم يقول له أنت بس إيه؟ إياك نعبد، اخدمها بإياك نستعين. اخدم إياك نعبد بإياك نستعين. وما دام إياك نعبد وإياك نستعين يلتحموا ببعض، يبقى إذن أسبابك وقوة المسبب لأسبابك هي اللي مقابلة لمين؟ للخصم. ولا تعتقد أن خلقا من خلق الله يجرؤ فطريا على أن يقف معاندا لله، إنما يقف الخلق معاندين لبعضهم. فإذا تخلى الطرفان عن الله يبقى القوي بقوته، ولكن إذا التحم واحد منهم بالله فسيوجد واحد غير ملتحم بالله وواحد ملتحم بالله. الملتحد بالقوي يبقى قانون القوي هو اللي يغلب. وأنا قلت لكم ساعة قال سيدنا أبو بكر في الغار: لو نظر أحدهم تحت قدميه لرآنا. مش قال كده؟ ماذا كان رد الرسول؟ قال له: ما بالك باثنين الله ثالثهما. طب ما وجه الرد في هذه؟ طب ما دام نبقى اتنين والله ثالثنا، يعني لو واحد وطى كده تحت قدميه ما يشوفناش؟ ما لازم يكون الرد مانع. ما هو بيقول له لو نظر احدهم تحت قدميه لرآنا. يبقى الرد اللي يطمن انه لا يطمن ما يشوفناش. قال له: ما بالك باثنين الله ايه ثالثهما. طب ما وجه الرد؟ فلما يكونوا اثنين الله ثالثهم يبقى ما يشوف، لو نظر تحت قدمه يبقى معنى ذلك انه لا يشوف. ليه؟ ايه اللي اتغير في الوضع؟ قال لك لانه ما بالك باثنين الله ثالثهما، الاثنين في معية الحق، ومعية الحق هي المسيطرة. وما دام معية الحق هي المسيطرة وهو لا تدركه الأبصار، يبقى اللي في معيته مش هتدركه الأبصار. نعم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. والعصر إن الإنسان لفي خسر. أنا قلت في حلقة قبل كده إن كلمة إنسان إذا وردت في القرآن يبقى خبرها ما يصرش، تمل من جنس الشر. خلق، إن الإنسان خلق هلوعا، ولا ينشله من هذا إلا أن يكون مؤمنا. والعصر إلا يبقى اللي هتنشله إيه؟ إلا ده. إن الإنسان خلق إيه؟ إذا مسه الشر وإذا مسه الخير إلا. يبقى إيه اللي هتنقذه؟ الإيمانية. إنسان على إطلاقه يبقى وحش، إنما إنسان بإيمانية هي دي اللي تنجيه. فبيقول والعصر إن الإنسان لفي خسر، كأن ربنا بده يقول تنبهوا. العصر دي مش هنقول إيه هو الوقت ولا مش الوقت ولا كلام كتير فيها، إنما امسك العصر اللي هي الطائفة من الزمن. لما بتيجي في التاريخ يقول لك العصر مثلا الكذا والعصر الكذا معنى كلمة عصر طائفة من الزمن جمعتها خصائص مشتركة مميزة. أم قال لك استقرئ العصر، هل تجد نجاحا إلا لإنسان آمن بعقيدة ولم يكتف بالإيمان بالعقيدة، لأن العقيدة دي بس هو الينبوع اللي بيصدر عنه السلوك. عقيدة بدون عمل ولا لها قيمة، مش كده؟ والعصر إن الإنسان إلا مين؟ إلا من آمن بعقيدة. خلاص؟ إلا الذين آمنوا وعملوا. يبقى الإيمان لوحده بس كده عقيدة ما ينفعش، لازم تعمل تعدي الإيمان إلى حركة. وعملوا إيه؟ الصالحات. ده كلام عالم. وبعدين بقى ساعة بقول لك وعملوا الصالحات
عمل الصالحات دي هيتعرض لعدوان اهل الباطل، هيدخل في معركة. لما يدخل في معركة يقول لهم وتواصوا بالحق تواصوا بالصبر. كلمة تواصوا يعني لتكن الوصية من كل واحد منكم لغيره. التواصي أن توصيني وأنا أوصيك. ليه؟ قال لك لأن النفس البشرية أمام التكاليف قد تضعف. أنا أضعف في شيء ليست عندك أنت ظروف ضعفي أمامه وأنت قوي فيه، تقوم توصينني بقى. أنت هيجي مرة تانية أنت تضعف في شيء وأنا ما أضعفش، أبقى أنا هوصيك. يبقى مش مفروض إن فيه جماعة توصي وجماعة توصى، لا، فيه تواصي. تواصي يعني انت تبقى موصي في الوقت الذي لا يصيبك ضعف في مسألة، وتبقى ايه وتبقى موصى. يبقى كلمة وتواصوا فكأن الحق سبحانه وتعالى يعني سيجعل في جند الإسلام قوما لا يضعفون جميعا أمام شيء واحد، وإنما هذا يضعف أمام شيء وغيره ليس ضعيفا أمامه. يوم غير الضعيف في ذلك الشيء إذا رأى أخا مؤمنا له يوم يوصيه، يقول له ما تنساش الحق. إيه يعني ما تنساش الحق؟ يعني إيه ما تنساش الحق؟ يقول له إحنا آمنا وبنعمل إيه؟ عمل صالح، إحنا في جانب الإيه؟ الحق. ما يصحش أهل الباطل يغلبونا، يبقى بتوصي بالإيه؟ بالحق، عشان يفضل الإيه؟ الحق له إيه؟ له جنود. ساعة ما يوصيه بالحق يقوم يفضل للحق الايه؟ جنود. الجنود دول مش مفروض فيهم انهم معصومين كلهم، بل هذا يدرك ده. ولذلك النفوس البشرية لما تيجي تلاقي واحد شهوته في انه ياخد المال من حرام مثلا، ويمكن بقى في كل سلوكه يبقى كويس، واحد انه يبص للنسوان، وفي بقية السلوك واحد اذا واحد مثلا بيشرب خمر، وبعدين تلاقي في كله ايه؟ بل ربما وجدت بعض السلوكات في البشر في قمة الخير لمن عنده في حياته قمة شر. نعم، نتواصى بالايه؟ بالحق. وبعد ذلك مش نتواصى بالحق على انه ما فيش فيه ايذاء، ونتواصى بالصبر لاننا سنتعرض لابتلاء. نتواصى بالصبر لأننا سنتعرض للابتلاء. ساعة ما تلاقيني أنا أضعف في شيء تقوم تقول لي لا، اقوى، اصبر، نصر الله آت. يوم أنت ساعة ما تيجي كده في الناحية اللي أنت قوي فيها تيجي للناحية اللي أنا ضعيف فيها وتوصيني. ساعة ما تيجي يبقى ليه في جند للحق وخميرة إيمانية للحق، تقوم تثق تمام الثقة إن الحق هينتصر والباطل يبقى إيه؟ زهوق الباطل. ولذلك أنا قلت في قضايا، قلت لا يوجد في الكون معركة بين حقين، لأنه لا حق، ما فيش حقين في شيء واحد، هو حق واحد. مش كده ولا إيه؟ يبقى ما فيش حقين هيصطدموا، لأن أصل ما فيش حقين، المسألة حق إيه؟ واحد، وجه واحد. طيب، والمعارك دائما إما بين حق وباطل وإما بين باطلين. المعركة بين حقين لا توجد، والمعركة بين حق وباطل لا تطول، لأن الباطل زهوق. صاحب الباطل يبقى إيه؟ زهوق، لأنه ده هو بيعمل عشان الحياة، مش كده ولا لا؟ وبيحب الإيه؟ وبرضه بتاع جند الحق بيحب الحياة وعايز يموت. يبقى واحد بيحب الحياة وعايز يعيش، وواحد بيحب الحياة وعايز يموت. الحياة هي اللي احنا قلنا عليها وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كان. ولذلك شوف ربنا لما يجي صح قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين. شوف القوة بقى، انت كافر يا اللي بتقاتلني، انت عايز تتربص بيا ايه؟
اي معنى تتربص به حلو بالنسبه لك، يا انتصر كده واضربك على مناخيرك، يا اموت واروح في الشهاده، تبقى حاجه حلوه الاثنين. وامتى تتربصوا ان يصيبكم الله بعذاب من عنده او بايدينا، تبقى الخيبه بتاعتكم محققه والنجاح بتاعنا محقق. فربنا قال بقى اوعوا يهمكوا هذه المسائل، واياك ايه؟ واياك نستعين. ساعة ما بيجي واياك نستعين، تقوم ربنا سبحانه وتعالى يقول يعني هيعمل لنا ايه؟ نستعين؟ طب هم عددهم وعددهم ومش عارف ايه وايه الى اخره. يقول له لا، طب هعلمك. يقول لهم عشان تطمن. قام قال بس سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. بس ايه عددهم وايه عددهم؟ انتهت المسألة. مش كده ولا لا؟ ولا شيء ابدا. فربنا علمنا علشان ما نقعدش نتعجب. قام قال لك انا ما عندي جنود ما حدش يعرفها الا انا. عندي جنود محدش يعرفها الا انا، وانا اللي اقومها. بس لمن يستنفذوا اسباب. والجنود دي في معارك بتاعت اياك نستعين الذي يحدد عددها هو المستعين نفسه، مش انا، مش ربنا، هو اللي هيحددها. إذ تقولوا الايه؟ ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين؟ لا نمدكم. وكمان إن تتقوا وإن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000. يبقى اللي زود 3,000 ل5,000 إيه؟ تصبروا وتتقوا. يبقى من الذي يحدد مدد الله؟ الجند نفسه. الجند نفسه هو اللي ايه؟ اللي يحدد مدد الله له. وبعد ذلك ساعة ربنا ما يلاقيك صادق الصبر وصادق التقى يروح مدك بالجنود اللي ايه؟ اللي انت عايزها. اذا فإياك نستعين دي هي رصيد الضعيف حين يجهر بدعوة الحق امام القوي. يبقى إياك نستعين دي لازم تكون في ايه؟ تكون في بالك دائما. وبعدين يجي يقول لك بواقع الحياة بقى، يمكن كلام نظري، يقول له كم من فئة ايه غلبت فئة ايه بإذن يبقى إذن الحق سبحانه وتعالى يعطينا في إياك نعبد بدء شعلة معركة بين الحق والباطل. وعلشان ما نهنش أمام قوة الباطل يقول ايه؟ ما افتكر ان لك رب، افتكر وادخل المعارك على ان لك ايه؟ على ان لك رب. ما دام تدخل المعارك على ان لك رب وتقول استعين، ومعنى تستعين يعني تؤدي ما اعطتك الاسباب. ولذلك انا قلت لك ما قالش واعدوا لهم مثل قوتهم، قال اللي ما استطعتم، واعدوا لهم ما استطعتم. يقول فيها ايه؟ وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان دعواهم وما كان قولهم إلا أن قالوا، اتهموا نفسهم، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. يعني اللي قالنا دي نتيجة إيه؟ ذنوبنا وإسرافنا، وثبت أقدامنا وانصرنا. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. مش كده؟ وبعدين يقول يا أيها الذين آمنوا إيه؟ إن تطيعوا الذين كفروا على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم. اوعى حد ياخدكم مني ويعمل انه عطوف عليكم. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. وما تقولوش ده هم اقوياء، انا هعلمكم علمه سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. يبقى اذا الحق سبحانه وتعالى في اياك نستعين اداني كل ايه؟ كل عناصر الاستعانه استنفاذا لاسباب، خلاص، وتوحيدا لمصدر الاستعانه وهو الله، وعدم الفتنه بمن يريد ان يحتوي دعوه الحق لتعيش في كنفه فيبصق عليها في اي وقت يريد اطفاءها. دي كله جاي منين؟ اياك نعبد واياك
نستعين. وما دام عندنا بقى هذا المبدأ، صار عند من يناجي ربه بإياك نعبد وإياك نستعين عهد بقى اهو، إياك نعبد وإياك نستعين. وما دام الأمر كذلك فاستعدادي يا رب أن أتقبل كل توجيه منك. فما دام عندي هذا الاستعداد فاهدني أو اهدنا. أنا بقى عندي استعداد خلاص، العبادة لك لوحدك والاستعانة بك لوحدك خلاص. وأنا معد نفسي على معركة قد تستنفذ أسبابي ولكنها لا تستنفذك أنت أيها المسبب. اهدني بقى ايه؟ الصراط المستقيم. يبقى ده طلب للمنهج، ولا يطلب الإنسان المنهج إلا إذا اقتنع بأنه منهج حق. يطلبه بقى، هو اللي بيطلب. هو بيقول له ايه؟ اهدنا، يعني لا تضن علينا يا رب بكل منهج الهداية، لأننا اتفقنا على المبدئين. مبدأ ايه؟ إياك نعبد، ومبدأ إياك نستعين. ما دام اتفقنا على المبدئين دي وحصل منا العهد الغليظ ده وانتهينا، يبقى أنت بقى كلف يا رب هذا التكليف تهدينا به إلى الإيه؟ الصراط المستقيم. الصراط المستقيم ده زي ما عرفنا برضو ان المستقيم ده اقصر الايه؟ الموصل للايه؟ للغايه. يعني لا ترى فيها عوجا ولا ترى فيها ايه؟ يعني ليه؟ لان مره الطريق يبقى ايه؟ مستقيم صحيح كده بس عالي كده ماطي، ساعه ما يعلى ويوطى يطول تمام طي الالتواء، زي ما يروح كده ويجي كده. يبقى ان التوى كده او التوى، يعني ان التوى في عمق الارتفاع زي ما يلتوي في عمق العرض او الطول قد بعضها، يبقى ما يبقاش مستقيم. ولذلك في سوره الكهف ايه يقول لك الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. طب عوج معروف، وايه كمان؟ هيم، يعني واخد وصفين اتنين. يبقى اهدنا الصراط المستقيم، فكأنه يطلب منهج الهداية من ربه. وحين يطلب الإنسان العابد منهج الهداية من ربه، يبقى معناه انه ارتضى ربه مكلفا ومشرعا وأمنه على ذلك وقال له يا رب. ولذلك تجد العجب في القرآن، الأول القرآن ينزل وبعدين تلتفت تلاقي مع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لصحابته اتركوني ما تركتكم، يعني ما تدعبسوش ورا، خلي المسائل كده، ما تكونوش كبني ايه إسرائيل شددوا فشدد عليهم. ومع ذلك يعرض الله يسألونك عن الخمر والميسر، يسألونك عن الأهلة، يسألونك عن المحيض، يسألونك عن اليتامى، مش كده؟ الله، طب هم بيسألوا ليه؟ ده السؤال ده معناه ايه؟ انهم احبوا المنهج وعشقوه، نعم، وارادوا ان يبنوا حياتهم كلها بناء ايمانيا اسلاميا. لان الاصول ما دام المنهج يجي على شيء كانوا عليه في الجاهليه ولم يتعرض له، يبقى الشيء ماشي، مش كده؟ فكونهم يدعبسوا على نفسهم يقولوا الخمر ايه، يسالونك عن الخمر، يسالونك عن المحيض، يسالونك عن، اذا هذا السؤال معناه ايه؟ مع ان النبي قال لهم اتركوني ما تركتكم. يبقى معنى السؤال ده ان الله عرضه في القرآن ليبين لنا ان الاوائل في الاسلام حينما امنوا بالله واشربت قلوبهم حب الله وحب منهجه بقوا ينبشوا على اشياء يعرفوا بها حكم الاسلام، ينبشوا على اشياء عشان يعرفوا بها حكم الايه. ده دليل ايه؟ على ايه؟ على عشقهم بقى للمنهج، مع ان المنهج جاي يعني شديد عليهم بالتكليف. لا، يبقى ما يسألش الاسئله دي الا انسان عاشق المنهج وعاش في راحه الاطمئنان اليه فاحب ان يستزيد. ولذلك دي ما بيتأتاش الا بعد العقيده ما تختمر. عقيدة تختمر بأن المكلف ده مكلف صح، ولا يمكنش يأمرني ولا ينهاني إلا عن شيء في مصلحتي ولا إلى آخره. ولذلك أدي السبب في أن فاتحة الكتاب بيقول لك نزلت مرة في مكة ونزلت مرة في المدينة، لأن مكة كان صراع العقيدة،
في المدينة كان صراع التكليف، فكان ولذلك هي فيها اثنين: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ده حته العقيده. وبعدين بقى اياك نعبد واياك نستعين واهدنا، هات لنا بقى المنهج، دي صراع التشريع. يبقى كان ولا بد انها تنزل مره هنا لانها تعرضت لايه؟ العقيده، ومره هنا لانها تعرضت ايه؟ للتشريع، والاسلام عقيده وتشريع مع بعض. فقال اهدنا الصراط الايه؟ الصراط المستقيم. الصراط المستقيم ده معنى صراط اي طريق موصل لغايه، ومستقيم يعني ما فيش اخسر منه. يبقى لازم تنصب الغايه اولا عشان نشوف الايه؟ طريق. وهل هناك شيء يعني يحول دون الاستقامه؟ فقال لك مين الغايه الذي حددها الله، خلاص، والطريق هو اللي حدده الله. تبقى المساله هندسه عليا الاثنين، هندسه عليا الاثنين. يبقى اذا ما يشرعه الله هو الصراط المستقيم، وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل الله. الله، يبقى اذا اهدنا الصراط المستقيم يعني يا رب احنا اعطينا العهد، اياك نعبد واياك نستعين، ومستعدون للصراع، ومؤمنون بانك وراءنا مسببا، وان اعطيتنا ايه؟ واعطيتنا اسبابا، فيا رب زودنا بالهدى الذي يكون منصب على التكاليف المطلوبة منه علشان نحقق إياك نعبد ونحقق إياك نستعين. طب اهدنا الصراط المستقيم. قال لك لأن الطالب للشيء هو المنتفع به. صحيح الله يطلب لأنه يحب من عباده، ولكن المنتفع بالتكليف من؟ العبد. يبقى هو اللي يطلب الهداية. يبقى شوف بقى الاختمال العقدي في الأول وفي الآخر وصل إلى إيه؟ إلى أنه هو الذي يحط نفسه في إيه؟ في قيد التكليف. واحد بيحب يخرج نفسه من حرية الحركة والاختيار إلى إيه؟ إلى قيد التكليف. لأن مين اللي مأيده؟ ربنا. فهو امن ربنا في ان تقييده لحركته ده هو الموصل للايه؟ هو الموصل للغايه. الهدايه اهدنا في اول معانيها الدلاله بلطف. الدلاله بلطف، لان الهدايه دي منشأ ان في ضال وانت عايز تهديه، يبقى ما توجهوش بقسوه. ليه؟ لانك ستخرجه عما الف، وما دام ستخرجه عما الف ما تجمعش على نفسه صعوبتين: صعوبة خروجه عما الف، ولا بطريقة سيئة تسيء إليه. ده عايز تتحبب إليه. يبقى إذا اهدنا الهداية دلالة بلطف، مش دلالة بقسوة. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. تعال اهدنا الصراط المستقيم. ومن ألطف من الله ليهدي باللطف. هيهدينا بالايه؟ باللطف. اهدنا الصراط المستقيم كلام مطلوبه نظري تكليفي. يقوم يأتي الحق سبحانه وتعالى ليبين لنا أن الطريق المستقيم، الصراط المستقيم اللي انتوا عايزين الهداية فيه ده، هو صراط المنعم عليهم. وصراط المنعم عليهم دين إذن بينقلها لك من كلام نظري إلى واقع. فقال اللي أنا أحببتهم هديتهم لده، فأنا بطلب زي ما ادى لمين؟ لمن أنعم عليه. ولذلك هناك تقول إيه؟ من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يبقى إذن الكلام المنهج
لان فيه صورة واقعية تشجع على ان انا اطلب ان انا ابقى زيهم. طب صراط الذين انعمت مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء، طب هم اللي بيطلبوا الهداية عرفوا الحكاية دي منين؟ طب انا بطلب اقول لك اهدني الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم، ايه اللي عرفهم حكايه اللي انعمت عليهم دي؟ برضه هو اللي اخبرهم. يبقى وثقوا فيه امرا ووثقوا فيه صاحب عيسيه. الاثنين، لا الاثنين. الذين انعمت ايه عليهم من النبيين والايه والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك ايه رفيقا. الله. وبعدين علشان تبقى المساله واضحة الإيجاب وواضحة السلب، ما هو ما دام يقول صراط الذين أنعمت عليهم خلاص كافية، إنما هنا يأتي التنديد بالمقابلات. ليه؟ لأنه لما يجي يقول لك كل من الطبق ده الحلو ده العسل وبلاش ده أحسن مر، لما ما يكونش سيرة المر دي ما أوهجكش إلى الحلو. لما يجي العسل لوحده بدون مقابله ما يهيجكش، يقوم يجي يقول صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. طب ما هو ما دام صراط الذين انعمت عليهم هيبقوا انما بيجيب المقابل، بيجيب المقابل عشان ايه؟ علشان يهيجك الى الخير. يبقى اذا كان يكفي ان يقول صراط الذين ايه انعمت عليهم، انما بده يهيجني بالمقابل يقول غير المغضوب عليهم علشان اعرف ان انا ما كنتش هنا هبقى فين. يقوم اكره ان انا ما اكونش من الايه من المنعم ايه عليه. ولذلك من عظمه الجزاء ايضا ان يكون كذلك. ولذلك يقول لك ايه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز. طب ما هو كان يقول يدخل الجنه، يقول لك لا بس لازم يشوف النار. لما يشوف النار، ولذلك ادي الصراط على متن جهنم. ليه؟ علشان مش يكفي ان ادخل الجنه، ده يكفي ان ارى النار اللي الايمان نجاني منها. مجرد ان لا ادخل النار ده يبقى مكسب. فكيف اذا نجوت من النار ودخلت الجنه؟ يعني لو كنت على الاعراف كده تبقى كويسه. لكن شوف بقى الدقه، فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز. يبقى ده السر في اننا لازم ايه؟ لترونها عين الايه؟ شوفوها كده عين اليقين، علشان تبقوا تعرفوا الايمان. اي شيء ادى لكم الايمان بالله حتى انه نجاكم من دي. لو انكم دخلتم الجنه بدون ان تدركوا هذه لما وجد الايه؟ لما وجد الفارق. يبقى اذن صراط الذين ايه انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. وشوف كلمه انعمت، الانعام جاي قال في اللي تقيدوا بالتكليف. الانعام جاي في مين؟ في من تقيدوا بالتكليف. وكل من احكم في نفسه قيد التكليف كان اشد انعاما. يبقى التكليف ده جاي ليه؟ جاي للانعام. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اذا فيه ايجابيه انعم عليهم، انما التانيين مقابلهم اثنين. لا اكون من ايه؟ من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ايه الفرق بين المغضوب عليهم ومن الضالين؟ المغضوب عليه من عرف الحق وكابر فيه ولم يأتي، انما الضال غلبان ما لقاش حد يهديه وعمال متخبط ولا لكن طب وما ذنبه؟ قال لك كان واجب انه يبحث في هذه المسألة، وقال لا يجعل مسألة دينه ادفع المسائل ما يتعرضش لبحثها. ده لو قالوا له هنغير بطاقة التموين على البقال الفلاني هيقعد يبحث ويشوفها ايه ولا. فلما يجي يقول له الدين ما يهتمش بالدين، يبقى كان الضال ده جاي ليه؟ ولذلك جاء في المرتبة الثانية. هو صحيح ضال ومش عارف مش مهتدي، ما حدش عرفه الحقيقة، انما عاش على غش الغير ولم ينبه ذهنه لان يبحث في الوجود كله ليعرف المنهج. انما دوك عارف المنهج وبعد عنه. ليه؟ لانه ملوش طاقة على تبعاته. ملوش طاقة على تبعات المنهج. ولذلك العرب لما جاء الاسلام وبعدين قالوا له قولوا لا اله الا الله،
بالك عدم قولهم ليه دليل على انهم فاهمينها. فاهمين مطلوبها. لو كانوا يعلمون انها كلمة تقال وتصنع هدنة بينهم وبين محمد لقالوها، انما عارفين مطلوب لا اله الا الله يعني ايه. عارفين مطلوب لا اله الا الله، ولذلك ما قالوهاش لانها هتعمل ايه فيهم؟ هتدي لهم منطقة تكليفية وتخليهم زي الايه؟ زي الناس. اذا ففيه غير المغضوب عليهم هم الذين عرفوا المنهج، ولكن كبرياءهم وحبهم للسيطرة والطغيان ما خلاهمش يروحوا له. ادي المغضوب عليهم. والضالين هم الذين تعثروا، ما يعرفوش طريق الايه ولا بحثوش. فاذا لما تيجي كلمة ضالين كده تقوم تاخد معاني متعددة. يعني مثلا فعلتها اذا وانا من الضالين، ما مش عارف الحقيقة فين، يعني مش كنت عارف الحقيقة وعدلت عنها، انا بس مش عارف الحقيقة. طب ووجدك ضالا فهدى. مضطرب شايف سلوك جاهلي هو مش عارف، لسه ما جالوش منهج من السماء، مش كده يبقى فيها طبيعتي يوم هذا أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، يعني تنسى. إذا فكلمة الضلالة تأتي بمعاني إيه؟ معاني متعددة. أو المغضوب عليهم هم الذين لم يكتفوا بضلال نفوسهم وإنما حاولوا أن يضللوا غيرهم. فالذين يضلون أدي قسم، ويضلون أدي قسم إيه؟ ادي قسم اخر. يبقى اذا المغضوب عليهم هم الذين ضلوا وايه واضلوا، والضالين هم الذين ضلوا وانما ما اضلوش غيرهم، كانوا ايه تبيع. ولذلك استبرأ الذين ايه اتبعوا من الذين ايه اتبعوا، قالوا يا ريت لنا كرة عشان نتبرأ منكم إيه زي ما تبرأتم منا. يبقى إذن قول الحق سبحانه وتعالى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كررها الله على لسان المؤمن، يجيبها المؤمن بأمر الله 17 مرة في اليوم، وإن أحب أن يزيدها. ليه؟ لأنها مشتملة على العقائد وعلى الأحكام وعلى القصص، ومطلوبات القرآن لا تتعدى هذا، عقائد وأحكام وقصص. أما العقائد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، خلاص. هات الأحكام بقى إياك نعبد وإياك. وأما القصص فقال لك قصص الكون بالنسبة لعقيدة التدين والإيمان بالله 3 أقسام: صراط مستقيم دول المنعم عليهم، وبعد ذلك فيه مغضوب عليهم وفيهم ضالون، ولكل هذا قوم يمثلونه واقعا كما مثله الله قولا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في كل ما نأتي وفي كل، وأن يديم لقاءاتنا حتى نفهم عن الله بخواطرنا الإيمانية حول قول الله. والسلام عليكم ورحمة الله.